الرز الابيض بتاع الفته ابيض خالص، شويه ميه بس يكونوا بيغلوا عشان ينزل يفلفل، ينزل يفلفل كده. يعني ايه يقول لك ايه؟ فلفل عدوك، بس احنا الحمد لله ما لناش اعداء. يعني ينزل يفلفل كده، فيحطيه في الميه بتاعته تكون بتغلي. حطي حبه صغيره عشان تقدري تحكمي العقد، يعني ما تمليش الحله وتحطي الرز ترجعي تنقصي يقع الرز منك. حطي حبه وحطي الرز، لو لقيتي محتاجه تزودي شويه ميه زودي. خليكي انت اللي حاكمه العقد بتاع الرز. اول ما تلاقي الرز كده ناقص له قمحتين زودي، بس انت اللي تبقي حاكماه. وهنحط شويه زيت وشويه ملح. طبعا الاكله دي انا بهديها لام عبد الله، لان هي قالت يا غاليه عاوزين اكلات حلوه، مفيش احلى بقى من اكله كوارع ضاني. لو حابه تحطي بدال الميه شوربه، يعني تسوي الرز في الشوربه بتاعت الكوارع زي ما تحبي برضو. يا نوره، نوره. ايوه السلام عليكم. عليكم السلام، ازيك يا نوره؟ ثانيه عامله ايه يا نوره؟ يا قمر احبك في الله والله، وانا بحبك كتير، واهل اسكندريه بنشطين وميه. الله يخليك، الله يخليك يا حبيبتي. قولي لي يا اختي، عندكم حر زي هنا؟ لا حلو، حلو الجو، حلو الحمد لله. احنا عندنا بقالنا كام يوم لهليبه. كل سنه وانت طيبه. الله يخليكي وانتي طيبه. ده انا يا اختي رايحه السوق اشتري الخضار والجو حر، وماشي عامله زي البطه اللي رفشه، اللي بصي فارده جناحاتها على الاخر من الحر. يا بختكم. طب تعالي عندنا بقى. ان شاء الله هاجي لكم قريب. يا رب ان شاء الله. تنوري والله يا ست غاليه. ربنا يخليكي. انا كنت عايزه اسمعك حاجه في حب الله كده. اتفضلي. ابتهال يعني. اتفضلي. حين يهدي صبح إشراق السنا يسكب الطل، يسكب الطل رحيقا من نداه، الضحى من نور من، والندى من فيض من، الضحى من نور من، والندى من فيض من، سبحت لله في العش الطيور، ترسل الألحان عطرا في الزهور، عيشها في رزق من، وهي أيضا صنع من، عيشها في رزق من، وهي أيضا صنع من، الرازق الله والصانع الله، الله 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 الله. اللهم صل على النبي، عليك وصوتك بجد حلو. جزاك الله كل خير. بصي بقى، انا عاشقه في مدح الرسول، وفي مدح يعني في غنى، يعني حب يعني الغنى الدينيه اللي هي في حب الله وفي حب الرسول، وبحب حلقاتك اللي هي جبتيها المدحين دي، كانت حلوه قوي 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 قوي. وانت عارفه انا بحب المدح، وكلنا بنحبه كده، بنمدح في رسول الله واهل بيته. وانت يا اختي ما شفتيش لما كنت جايباهم في مولد السيده؟ اه جميل جميل، شفت الحلقه دي، روعه روعه يعني. وكنت جايبه عصام درويش في مولد الرفاعي. انت بقى بقيتي مشهيصانه يوميا، يعني انا بقيت فرحانه قوي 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 قوي. بقيت ايه؟ فرحانه فرحانه، يعني بحب مدح الرسول قوي، بحب الاغاني الدينيه يعني. الله الله ينور عليك. على فكره مشهيصانه دي برضو انتوا خدتوها كده منك منك انت. يلا خلينا نشهيص. ربنا يخليك يا ست غالية، ربنا يخليك يا رب. احنا دايما بنحب نحتفل بالمناسبات دي، لان دي عادات احنا طلعنا لقيناها، احنا ما اخترعناهاش، دي بتاعت ستي وستك وجدي وجدتك، وحاجات حلوه. اقول لك حاجه، انا والله محرجه، بس انا صوتي احسن
من كده بس محرجه والله. ده انت يا اختي صوتك زي الفل، ده انت ولا الست شادي. الله يخليك، ربنا يخليك. شرفتينا وانستينا. الله يخليك يا ست غاليه، ربنا يخليك. سلام، الف سلامه يا قمر. الله يسلمك يا حبيبتي، الله يسلمك. انا دايما كده ببقى فخوره جدا بحبايبنا اللي بيكلمونا في التليفون واللي بيهزروا معانا، يعني ام حميد دي شربات على عسل ابيض. دايما كده تخش كده تقول لنا كلام حلو وتهزر زي مدام فيفي كده، كانت تخش كده تقول لنا ضحكتها الحلوه، انا ببعت لها الف سلام. انا بحييهم كلهم وبحيي الشيخ برك وام حميد ومنواف وكل حبايبنا بتوع السعوديه. وبعدين يا ام حميد يعني ده انت يعني بتعملي الكوارع يا اختي، هي كوارع بس اللي بين الراجل ومراته، ده الحب والمحبه والاخلاص والموده والرحمه والعشره. ده انت ست دمك زي الشربات. نوطي بقى على ده، ننقلها كده ونوطي عشان نعمل الصلصه. الرز اول ما يتشرب ويبتدي يشرب ميته وطي عليه زي فتله اللنده، يعني ايه زي فتله يعني وطي عليه قوي يقوم يتشرب منك وينس كده ويبقى ايه مانجا. العين دي بقى طفت لي كده، نولعها.